كتير من الناس يعرفوا ببجي اللعبة المشهورة اللي اكترنا لعبها، لكن نادر من الناس اللي يعرفوا شركة كرافتون اللي هي عاملة ببجي واللي اتباعت في البورصة من اسبوعين بحوالي 19 مليار دولار. وناس قليلة جدا جدا اللي يعرفوا براندون جرين، الراجل اللي عمل اللعبة في عز ما كان مفلس وكان عايش على اعانات البطالة. تعالوا نعرف قصة ببجي. اهلا وسهلا بيكم في حكاوي بيزنس. عارف لما يجيلك لحظة تحس ان العالم بتاعك كله انهار، لحظة مؤلمة جدا خسرت فيها خسارة كبيرة جدا؟ ده اللي حصل مع براندون جرين سنة 2012. اتدمر اجتماعيا، اتدمر على مدار الشغل، كمان كان بعيد عن بلده بآلاف الاميال وما كانش عارف يرجع بلده. تعالى اقول لك القصة من الاول. سنة 1976 في ايرلندا اتولد براندون جرين، وابوه كان شغال في الجيش، كان بيتنقل وسط المعسكرات المختلفة، فتربى براندون جرين جنب المعسكرات، عارف شكل الاسلحة، عارف عيشة الجنود عاملة ازاي، عشان كده كان عنده تصور كويس بالنسبة للأسلحة وحياة الجنود. بعد كده براندون جرين هيدخل كلية فنون جميلة، وهو كان شاب كده هبي، يعني تقدر تقول عليه يعني ايه، مقضيها ماشي يمين وماشي شمال. 20 سنة شغال في شغل الدي جي، شوية يشتغل مصور فوتوغرافي، شوية يشتغل في الديزاينر، فكان يعني مقضي حياته وماشي يمين وماشي شمال. بعد التخرج ابتدى شوية شوية ينجذب للتكنولوجيا، فتعلم لغات برمجة في التسعينات وخصوصا برمجة المواقع، وابتدى يشتغل فيها. اشتغل في شركة اسمها استك، الكلام ده بداية من سنة 2006 لغاية سنة 2009. لكن براندون جرين كان شاب زي ما قلت لكم هبي كده عشوائي، ما كانش بيكمل في شغلانة. في سنة 2009 ساب الشركة اللي هو كان شغال فيها واخد قرار عجيب جدا ان هو يسافر من ايرلندا يروح للبرازيل عشان يتجوز بنت هو كان بيحبها. وتخيل بقى ان هو مش بس ساب ايرلندا وراح البرازيل عشان يقعد في مدينة كبيرة زي سان باولو، لكن لا، ده هو راح وقعد واتجوزها في مدينة تبعد عن ساو باولو 4 ساعات. يعني مثلا زي ما نقول مصر، حد في مصر ساب مثلا القاهرة وراح يتجوز واحدة في الصعيد وهو اصلا جاي مثلا من امريكا، فهو نفس الطريقة دي اتجوزها سنة 2009 وقعد معاها لغاية سنة 2012. سنة 2012 حصل الطلاق ما بينهم، وكان عنده بنت في الوقت ده. كمان براندون كان شغال في شركة اسمها فيوليتا، كان شغال ارت دايركتور، فهيسيب الشغل اللي هو كان شغال فيه. ففي الفترة دي في 2012 لا كان متجوز، كان مطلق، ولا كان في بلده، كان بعيد جدا عن بلده آلاف الأميال، ولا كان عنده شغل شغال، وحياته تعتبر انتهت بشكل كامل. كان شغال فريلانسر، وانتوا عارفين شغل الفريلانسر شوية فوق شوية تحت، فكان بيكسب 300 دولار في الشهر تقريبا، ده كمتوسط، يعني تقريبا بياخد 4000 جنيه يا دوبك يمشوه بالعافية. وانتوا عارفين شغل الفريلانسر شوية كويس جدا وشوية يقل جدا، ففي الأوقات اللي كان بيقل معاه الشغل فيها ما كانش بيبقى عارف يوفر إيجار البيت، ما كانش بيبقى عارف هياكل منين. حلم براندون جرين في الفترة دي كانت حاجة واحدة بس، ان هو يقدر يوفر التذكرة اللي يرجع بيها من البرازيل لايرلندا، لكن هو ما كانش قادر يوفر ثمن التذكرة لان غالبا كل شهر كانت ميزانيته بتكون بالسالب. انقذ براندون جرين في الفترة دي ان هو يجيله جنون وان هو يجيله اكتئاب ينهي عليه خالص، ان هو كان بيحب الالعاب، خصوصا نوع معين من الالعاب، لعبة كده كان اسمها امريكان ارمي، اللي كلها مسدسات وضرب وكده، كانت معمولة اصلا للجيش الامريكي عشان يعلموا الجنود ازاي يشتغلوا شغل جماعي مع بعض، فهو كان بيحب النوع ده من الالعاب. في الفتره دي كان في لعبه اسمها ارما 1، بعد كده ارما 2 سنه 2009. ارما 2 كان فيها ميزه كبيره جدا ان هي بتسمح للناس ان هم يعملوا لعبه جوه اللعبه بتاعتهم اللي هي ارما 2، تقدر تعمل انت عالم خاص بيك انت. فجم ناس عملوا لعبه جواها اسمها دي زد. دي زد دي نزلت سنه 2012، كانت مفرقعه الدنيا، كانت اعلى التشارتس هناك، حبها براندون جرين جدا وكان بيقضي وقت طويل يلعب اللعبه دي، ويمكن هو دي الحاجه اللي انقذته من ان هو يتدمر بشكل كامل. براندون جرين وهو بيلعب دي زد كان مبسوط جدا، لان دي زد مش عالم بتمشي انت فيه خطوات معينه لازم تمشيها، انما انت بتمشي براحتك خالص، تروح تضرب هنا يمين تضرب هنا شمال، مفيش مهمه معينه انت محتاج تعملها، وده متوافق مع شخصيته الهبيه. فكر كده وقال الله، دي زد دي جميله جدا، لكن انا ممكن اطورها بشكل احسن، هعمل على نفس الطريقه بنفس طريقه المودنج اللي انا اقدر اعمله جوه ارما 2، ان انا هعمل عالم خاص بيا انا، بس انا هخلي اللعبه بتاعتي فيها نوع من انواع المميزات. اول حاجه فيهم ان الخريطه بتاعتها كبيره صعب ان حد يحفظها. تاني حاجه هخلي ناس تلاعب ناس، حوالي 100 واحد يلعبوا مع بعض، فيبقى كل لعبه ليها سيناريو، لان عدد كبير جدا من الناس، مره تتقتل في الاول، مره تتقتل في النص، مره تتقتل في الاخر، هيبقى فيه سيناريوهات كتيره، واللعبه هتكون ممتعه. سمى اللعبه بتاعته باتل رويال، واللعبه اشتغلت بشكل كويس من البدايه. بدايات باتل رويال سنه 2013 كانت بدايات صعبه جدا، لكن كانت نقطه النور الوحيده في الحياه السوداء بتاعت براندون
جرين. كان يبدا اللعبه يدخل الناس السيرفر، بعدين يقوم جاي قافل السيرفر وبعدين بادئ اللعبه، ولما الناس تخلص اللعبه بتاعتهم يقوم جاي فاتح السيرفر ومشي الناس ومدخل الناس الجديده، والموضوع كان شغال معاه مانوالي. فكان بيفضل على مدار 36 ساعه يفتح السيرفر يدخل ناس يقفل السيرفر وهكذا وهكذا. لكن اللي كان مصبره على الشغل الكتير قوي ده ان الناس كانت فرحانه جدا بالشغل بتاعه، لدرجه ان هم كانوا بيقولوا له ان احنا بنستنى باليومين عشان خاطر نلعب اللعبه بتاعته. وابتدى الطلب على السيرفر بتاعه يبقى عالي جدا، فجاب سيرفر تاني وتالت ورابع وخامس وسادس، لدرجه ان هو بقى عنده 6 سيرفرات. بس السيرفرات دي بفلوس، فكان بيدفع عليهم من جيبه. كان ساعات بيدفع $100 من جيبه، وده كان حاجه صعبه جدا عليه لان هو اجمالا كان بيدخل له في رينج ال $300، فتلت ميزانيته كان بيصرفها على السيرفرات. لكن هو كان مكمل لان دي كانت نقطه النجاح الوحيده اللي موجوده في حياته في الوقت ده. الحمد لله على السلامه. بعد سنتين من التحويش سنه 2014 هيقدر يجمع ثمن التذكره وهيسافر يروح ايرلندا، ولان هو ما عندوش مصدر دخل فهيروح ياخد اعانه البطاله، وكانت مقدارها $450. بالنسبه لعيشته في ايرلندا كانت ممشياه بالعافيه، بس هو كان بياخد الفلوس دي عشان خاطر يصرف بيها على السيرفرات برضو، وقعدت السيرفرات بتاعته تتطور وعدد الناس اللي بيلعبوا لعبته يزيدوا، لدرجه ان هم وصلوا في البيك بتاعهم ل70,000 واحد بيلعبوا لعبته. لكن مكتب اعانه البطاله كان متضايق جدا، بيقولوا له انت لو ما لقيتش شغلانه واقعيه وثابته احنا هنقطع عنك اعانه البطاله. ولو كانوا قطعوا عنه اعانه البطاله ده كان معناه ان هي بالنسبه له لا هيلاقي ياكل ويشرب ولا هيقدر يصرف على السيرفرات، فلعبته هتنتهي. كمان كانت بتواجهه مشكله تانية ان هو مش بيفهم قوي في الالعاب، مش بيفهم قوي في البرمجه. يعني هو عنده خلفيه ما عن البرمجه لكن مش متطوره قوي، فمش هيقدر يعمل لعبه من الزيرو. هو واقف عند حته كده لا هو قادر يتوسع ولا هو قادر يطلع دخل من ورا اللعبه بتاعته، واقف متجمد. في اللحظه دي قرب النهايه سوني هتاخد بالها من لعبته وهتطلب ان هو يروح يشتغل معاهم كمستشار في سان دييجو. ساعتها هيسافر امريكا وهو فرحان جدا لانه كان بيقول لنفسه اخيرا انا مش هروح لمكتب اعانه البطاله واشحت منهم زي ما انا بشحت على طول، هروح اشتغل مع سوني. هناك مع سوني هيشتغل على لعبه اسمها H1Z1، وهيبدا يبقى هو كانه مستشار بالنسبه للناس اللي شغالين هناك. وكان فرحان جدا، فرحان لانه بيشوف اللعبه بتتعمل قصاده بشكل واقعي مش مودنج زي ما هو كان بيعمل، ويشوف الناس وهم عمالين يزقوا في بعض ويتعاركوا مع بعض. احنا عايزين اللعبه تطلع بالشكل الفلاني، لا احنا عاوزين نلعب اللعبه تطلع بالشكل الفلاني، والناس عماله تتخانق مع بعض. فشاف بعينيه بشكل واقعي ازاي الالعاب بتتعمل. لكن بعد شهرين هو اخد بعضه وساب الشركه ومشى، لانه زي ما انا قلت لكم كان ماشي لمزاجه. هو حس اللعبه اللي هم بيعملوها لعبه جميله لكن مش واقعيه، الجرافيكس بتاعها مش واقعي قوي، وهو ما كانش بيحب غير النوعيه اللي هو يعني كان بيلعبها اللي هي واقعيه جدا. فاخد بعضه ورجع لايرلندا. تخيل واحد بعد ما يعني ابتدى ياخد شويه فلوس وابتدى يبعد عن الحاجات دي كلها، يسيب كل ده ويرجع للعبته الاصليه لان هو بيحبها، لان هو ما بيحبش يمشي على دماغ حد. لما رجع ايرلندا عمل تطوير جديد للعبه بتاعته، وابتدى يجيله مجموعه من العروض ناس تساعده ان هو يعمل اللعبه بتاعته، لكن هو كان بيرفض بشكل متتالي لانه ما كانش عايز غير حاجه تليق بيه. لغايه ما في اواخر سنه 2015 مكتب للالعاب موجود في كوريا اسمه بلو هول عرض عليه عرض ممتاز ان هو يروح ويبني اللعبه بتاعته عندهم. وابتدى بدايه من سنه 2015 يشتغل على اللعبه بتاعته. كان بادئ ب5 افراد، لكن قعد عدد الافراد اللي هم بيشتغلوا معاه على عمل اللعبه يزيد لغايه ما وصلوا ل 120 شخص شغالين على لعبه بابجي اللي احنا عارفينها بعد كده باسم بابجي، وهتبدا تنزل في بدايه سنه 2017. لما تنزل في 2017 هتكسر الدنيا بشكل كبير جدا. خلال اول اسبوع هيتعمل لها داونلود مليون مره. على اواخر سنه 2017 30 مليون داونلود، وكمان عملت ايرادات تقدر بحوالي $1 مليار في الوقت ده. ودلوقتي في الفتره الحاليه اللعبه عملت اكتر من 100 مليون داونلود. ثروه براندون جرين دلوقتي تقدر ب$1 مليار، يعني هي التقديرات مختلفه من $200 مليون لغايه $5 مليار، بس المتوسط بتاعهم $1 مليار. وبراندون جرين كان مشهور جدا وسط الرؤساء التنفيذيين اللي اشتغل معاهم بانه بيقول لا كتير جدا. يمكن لا اللي قالها المكتب البطاله، لا اللي قالها لسوني، لا اللي قالها الرؤساء التنفيذيين على مدى طويل، هو ده اللي خلاه يعمل قصه النجاح بتاعته. تاني حاجه اقدر اقول ان هي خلت براندون جرين بالغنى الكبير جدا ده، طبعا بعد اقدار ربنا، ان هو ما سابش نفسه للاحباط والاستسلام في لحظه كان كتير من الناس هيستسلموا فيها ويحبطوا بشكل كامل. لكن هو طلع، حتى لو كان طلع بالعاب. اخر حاجه اقدر اقولها على براندون جرين، واحد علم نفسه بنفسه، بدايه من البرمجه، بدايه من عمل الالعاب، بعد كده ازاي يطور الالعاب ويديها
بيدير فريق عمل من اول 5 لغايه 120، فواحد اشتغل على نفسه بشكل كبير جدا. دي كانت خلاصه حلقتنا النهارده، اتمنى ان هي تكون عجبتكم. اشوفكم على خير، سلام.